دي لمياء قاعدة في حوش فيلتها بتغزل التريكو في أمان الله، فبيرن الجرس وبتفتح الباب فبتلاقي نادر جوزها رجع من السفر، وبتقول نيلي كريم للجمهور أنا مز قوي على فكرة. بيدخل عم نادر وبتاخده ويزوروا ابنهم في المستشفى اللي في أوضته، وبتقول له ابننا هيموت يا نادر، فبيسيبها ويروح ياخد دش وما بنعرفش هو بيعيط ولا بيليط، وبيروح يقعد معاها ويقول لها فكرتي أكتر في الموضوع اللي عايزين نعمله لابننا مالك؟ فقالت له ده أنت اللي مالك يا بيضة، أنت بتتكلم كده ليه يا اسطى؟ ده أنت غلبت إدوارد. وبتسأله جبت الأمانة؟ جبت الدم اللي هيحيي ابني؟ وبعد مناقشات مطولة طلب فيها الأستاذ نادر إنه يسيب ابنه يموت عشان مصلحته، وإنه مش هيبقى مبسوط لما يشوف ابنه مصاص دماء زيه. بيروح يجيب لها ترمس شاي مدخن ويقول لها إننا هنديله الدم بكرة الصبح. وفي نص الليل بتتوتر الأجواء وبتلمع التماثيل وبترن الساعة القديمة في البيت، عشان معروف إن الفامبايرز عندهم مشاكل مع الساعات الديجيتال وكده. وبيروح نادر من ورا مراته لملك ابنهم ويشيل المحلول من بقه وجهاز التنفس من إيده، وبتصحى لميا وبتجري على الأوضة مخضوضة وهي بتقول للمشاهدين أنا مز قوي على فكرة، وبيقول لها أنا اديته الدم. فقالت له طب وعامل ده في الديرة ليه يا حبيبي؟ ما ده اللي أنا عايزاه أصلا. فقال لها بعد نقاشات ومفاوضات ومناوشات وشقلباظات بيصحى مالك من غير عياط وبينزل من على السرير فبيقع كأنه لسه بيسنن. فلميا بتقول له انت خفاشه جديده تتعلمي المشي انت؟ وبيروح مشي لحد اوضته ويرجع تاني ويقول للكاميرا انا عطشان. فبتقول له يا ضنايا يا ابني اجيب لك رز وبسله. بتنزل الاستاذه نيلي اللي فورمتها مظبوطه بالملي تقفش له القطه بتاعت جارتهم عشان يفطر بيها. وبيجي وقت العشاء وبتقول لميا لادم اخو مالك انت لازم تذاكر لاخوك اللي فاتوا كله. فقال لها حرام عليك انت عايزاني اذاكر له هوم ورك سنه ونص؟ انت ما عندكيش دم ولا ايه؟ فقلت له بس يخرب بيتك ما تلفتش انتباه وما تجيبش سيره الدم الله يحرقك لا يصفونا. بيدفن الاستاذ نادر القطه في مخبأ عن اعين الجيران اللي هيبلغوا عنه تقريبا لو عرفوا انه في قطه ماتت عنده. وبيرجع للمياء ويقول لها اللي عملناه ده ما فيهوش رجوع، ولو اي حد شرب من دم مالك هيبقى فامباير زيه. فالاستاذه لمياء قالت له امال ما خليتوش يشرب من دمك ليه بدل ما انت مسافر ومتبهدل ومعدي على التوحيد والنور رايح جاي كده وجايب لنا الترمس؟ فقال لها بيدخل نادر على ابنه ويقول له ايه رايك اقرا لك شويه زي زمان؟ وبيبتدي يقرا له روايه الملك الصغير. فمالك بينام عادي فظافر بيتضايق، فبتروح لهم لميا الاوضه فبتلاقي نادر نام عادي، فلميا بتتضايق. وبيدخل ادم على مامته ويقول لها ماما انا حلمت حلم وحش. قالت له الحلم بس اللي وحش، ما الفيلم كله زي ما انت شايف كده. بيصحى نادر من النوم تعبان ومرهق كده عشان ما نامش في التابوت بتاعه، وبيروح يقول لها احنا لازم نروح نعيش في المزرعه عشان حياتنا ابتدت تتغير. وبيطلب منها شويه متطلبات كده 6 حمام 6 ارانب ولحمه طازه ولحمه مش طازه وفلوس كاش ومضرب سكواش وخرزه زرقاء في عين اللي عنده دم ولا يدوقناش. وبتروح لميا تجيب الطلبات وبيفضل نادر يدور على اي دم يشربه، فبيفتح التلاجة ويطلع شويه بتلو ويفضل يعضعض فيهم يمكن يلاقي فيهم شويه دم، ولكن مفيش فايده لحد ما غصب عنه بياكل الحمصيه اللي بتكسر له اسنانه. بترجع لميا بالطلبات بتلاقي مود نادر اتعدل وبيقرب لها كده ويقول لها يخرب بيت ترقوتك. ومره واحده بيسمعوا صريخ ملك ابنهم اللي لبس هدومه عادي يا عيني ورايح مركز شباب مصاص الدماء، فقامت الشمس سلخته ويقول لهم انا ايه اللي بيحصل لي؟ انا مين؟ فنادر قال له انت ابن ظافر عابدين في الفيلم يعني. بيقرر الابوان انهم يحكوا الملك الحقيقه وبيحضروا له الغدا ويجيبوا له شرب الدم. فبتقول له اصبر انت هتاكل على طول كده؟ انت عايز يا ابني البني ادم ياكل معاك؟ وبيدوق ملك الدم فبيلاقي طعمه وحش، فتقول له براحتك لما تجوع هتاكل غصب عنك. ومره واحده بيلاقوا الواد مسك له كام ارنب ومص دمهم، اللي هو انت بتعمل ايه يا ابني ما هو نفس الدم. قال لهم لا انا ما اشربش حاجه عليها مواد حافظه. بتطلب لميا من نادر يحكي لها ملخص سفريه رومانيا، فقال لها ابدا يا ستي، صحيت لبست كلمت واحده في التليفون خدتني ودتني زرنا قلعه زرعنا زرعه وسهرنا هناك في ليالي السمر وشفت القمر واتصورت معاه، لقينا واحد باشا خد مني $100,000 مقابل الدم. قالت له ثانيه بس مش دي اسطوره الرجل الذئب يا ابني؟ بعدين انا برضو مش فاهمه انت سافرت ليه مع ان كان ممكن تعض وخلاص. فنادر قال لها بيعرف مالك انه مش هيكبر تاني خلاص وانهم ما بلغوهوش بده فحس انه مهمش كده، فبيدخل عليهم هو متضايق ويقول لهم هو انا اسمي دائما بالاجنحه؟ قالت له اشمعنى؟ قال لها اصل ده مصاص الدماء الوحيد اللي بيترمي في الزباله. فبيصالحوه ويعملوا له عيد ميلاد. وبتدخل الاستاذه مزه كريم اللي نادر اول ما بيشوفها بيقول لها معاكي بنسى النيوتوات وكده، يخرب بيت قوتك. بتفقد الاستاذه لميا اعصابها وتفتكر ان النهارده الخميس، فبتقول له طب ايه مش هتيجي؟ فقال لها اجي ازاي حضرتك وانا فامباير؟ فقالت له فامباير بس يحير. فبيبص لها ويقول لها يخرب بيت قوتك. وبيدخل مالك على ادم ويقول له انت عارف ان انا هعيش فوريفر حتى بعد ما صلاح يسيب الليفر ويقوم عضد اخوه فيحوله خفاش هو كمان. بتصحى الاستاذه لميا وهي حزينه ان جوزها امبارح ما قدرش يشرب من دمها، وبتعرف باللي حصل مع ادم فبيعترف لها نادر ان الدم اللي كان في الترمس ده ما كانش حقيقي وانه مالك خد دمه هو. فقالت له يا ابني امال سافرت رومانيا وصرفت $100,000 وتعبت نفسك ليه؟ فقال لها
ومره واحده بيدخل عليهم ولادهم الاثنين ويقولوا لهم بخ احنا عطشانين. فنادر بيقول له مالك يا ادم؟ فادم قال له انا مش كريم انا كرم. فلميا قالت له مالك يا مالك؟ فقال لها يوه انا مش كرم انا كريم. وفي اخر اليوم وفي مشهد مهيب بعد ما العيال اتعشوا وشربوا كرات الدم الحمراء لكوليكشن حيوانات مختلفه، بيدخل نادر عليهم وهو عنده نزيف في اللثه. فلميا قالت له مالك هو ضرس العقل طلع لك تاني؟ قال لها ما كانش عندي حل تاني، كان لازم اكل جارتنا عشان اكتشفت مكان جثه بوسبوس. فقالت له يا ابن الايه قتلت الوليه عشان تخبي على قتل القطه؟ هي دي بقى الجريمه الكامله اللي بيقولوا عليها. بيرن الجرس وبيفتح مالك وادم الباب، فبيدخل عيل صغير ما بيعرفش يمثل بقرشين يقول لمالك ابوك شرب دمي واداني فلوس، هو فين؟ انا عايز اجيب لبس العيد. فبيتحرش بيه مالك، فالواد بيقعد يقول له سيبني سيبني يا متوحش انا في ناس مستنياني بره. وبيدخل انكل نادر يحوش بينهم وبيمسك مالك اللي موت الواد، فيرفعه لفوق كده. فمالك قال له فنادر رد عليه وقال له بتطلع لميا تجيب البنت اللي كانت مستنيه الواد بره. وبيدخل نادر يقول لابنه مالك يا حبيبي انت مش مجرم، احنا ما بنقتلش حد، احنا لازم نعيش ونتعايش بس بشرف. وبيقوم واخده ومدخله على البنت اللي ربطوها ويقول له مالك يا حبيبي انت عشان تعيش وتتعايش لازم تشرب. فبيدخل على البنت ويقوم مصص الدم من ايدها لحد ما تموت. بتقعد لميا في خلوة من الصمت كده وبصه في المرايه، فبتسمع صوت جوزها وراها فبتتخض اللي هو يا لئيم انت فامباير بقى ما بتظهرش في المرايه وكده. فقال لها ايه رايك؟ قالت له الفيلم ده وش هياخد اوسكار. وبيقول لها ان خلاص جت اللحظه اللي هنروح فيها المزرعه. وبيركبهم في العربيه ويقعد هو لوحده عشان يخلص كام حاجه كده، وبيدخل يهرب جثه الولد والبنت بس البوليس بيدخل عليه. فيقوم مقفل الانوار، وبعد تلت ساعه تدوير بيبتدي يمص دمهم واحد ورا التاني لحد ما بيتبقى ظابط واحد بيطلع السطح مكان ما نادر جري اللي وقف في الشمس، فقامت لسعاه قامت وجع وقال وبيتنطور هباء منثورا. على الجانب الاخر بقى بتحس طنط لميا ان نادر انقرض، فبتروح للخفاشين وتقول لهم بصوا يا ولاد الحياه مراحل وانا مش هعيش لكم طول العمر، لا انا عايز اعيش لكم الصراحه. انزل يلا اشفط يلا هلا ما تنسوش تعملوا لي فولو عشان تتابعوا الفيديوهات الجديده على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى اليوتيوب بالذات. سلام.